أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مقابل له ولا جلد ولد نصب عيبة بزيت قيد جزر مزر شذر مدلا ولا نظم لا ولا خديب لا ولا نزيم لا ولا مثيل لا ولا مثل له ولا ند له ولا مد له ولا ند له ولا أد له ولا جد له ولا نظم له ولا فقابل له ثم نشهد أن من هو سيد الورى أحمد الأغا ناظم البقاء سيد إلى سدرة المنتهى عندها جنة المأوى ثم أوحى إلى عبده بعدما دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى ثم أوحى إلى عبده ما أوحى ثم نزل وبزل وشزل ونزل ونزك وعزك وفتك ونزك ثم نشهد أن سيدنا سيد عباداتنا رونق جبراننا رونق إيماننا عزم نظامنا عزم إيماننا إعلاننا